شوية السياسه. قسما عظما، درك انا نفتخر باللي كان جزائري. لماذا؟ لانه قرارات رئيس الجمهورية السي عبد المجيد تبون كانت قرارات في محلها نهار قرر يقطع العلاقات مع المغرب. شوفه هما عندهم على كل حال des données اكثر منا حنا. راك تشوف واش راهو يديروا لنا في ال sport برك، في ال sport ما حبوناش الخير. Imaginez نتايا حركة ارهابية اسمها le MAK حبت تدي منطقة استقلال منطقة القبائل هكذا، ويساندوا فيها ويديروا لنا غير المشاكل، يساندوا في الكيان الصهيوني ضد الجزائر، فهمتني؟ Imaginez ما عندناش رئيس اللي عنده نظره استشرافيه، باقي ياكلونا اكثر. اليوم الحمد لله، الحمد لله، finalement انا قلتها البارحة كريم شيخ، واش قلت لكم؟ صح. انا كي تكلمت على كاس افريقيا، واش قلت لكم؟ قلت لكم مسالة حياة او موت للقجع. ما يقدروش يورغانيزيو la CAN، ما يديوهاش بشتى الوسائل. ودرك حكيم يعني زعفت مقبيله، زعفت، هدرت واش هدرت، بصح كي قلت كانت خيانة ياك. انا نشك في هذا، ماشي امور اللي فهموها بعض الاشخاص. انا غاضني الحال parce que الدور الاول كنا ممتازين. Brusquement ولينا ماشي هذاك الفريق الوطني. D'ailleurs سمعت محرز واش قال، سمعت بونجاح واش قال، سمعت موندي واش قال، قالوا كاع باللي qu'ils étaient plus forts، donc quelque part l'analyse تاعنا elle est juste. Donc هذو المغاربة يوصلوا لنا حتى les journalistes باش يزيدوا يعتقلوا les journalistes وينحوا لهم les téléphones. C'est pas une provocation هذه، لكن انا ما نخافش والله غير عندنا يعني الحمد لله الجزائر قوية برجالها وبمؤسسات تاعها، ما تخافش عليهم. حبيت برك نولي لهذا. Les déclarations. ماشي les déclarations حكيم، انا خلاص خرجت من الرياض. انا باش تشوف انا كي زعفت parce que غاضني الحال نخسروا بهذا المانيا. قلت لك انا نشك في هذه المقابله شك رياضيا، بالك يفهموها الناس حاجة اخرى هكذا. انا حبيت نقول والله العظيم حكيمة من صميم القلب الحمد لله كي ما ربحناش. يا اخي مقبله critiqué، مقبله j'ai critiqué. نقول لكم الحمد لله باش يموتوا les journalistes ولا يديهم للحبس ولا يموت مناصر في المدرجات ينعلبوها Coupe d'Afrique. ها حبيتوا تديوها انتوما، اديو la Coupe d'Afrique، من المواقف نتاعكم المخزيه تبقى وصمة عار في تاريخ افريقيا، في تاريخ العرب، في تاريخ المسلمين. حنا الجزائر انا الرز ولا نكنو، انا الرز ولا نكنو، نقولها لك بالامازيغيه على بالك واش هي؟ ها نتكسروا وما نركعوش، فهمتني؟ Donc والله العظيم حكيم، imaginez نلعبوا مقابله في كره القدم باش يموتوا لي الانصار انايا ولا يصرى لهم واش يصرى لهم تما parce que هما راهم في بلادهم. انا je préfère نحبسوا هنا. وشنو كاينه حاجة حكيم هي نتلموا، هضرت على مصالحه وطنية. ليش يتبدل؟ لانه اعطوه des directives، قالوا له لازم لها كاش تصرى المقابلة، خلاص السيد محكوم من هذا الشيء، لان هذه كاس افريقيا فضيحة اللي يديها، quel que soit le pays اللي يديها ما يميريتيهاش. فضيحة كره القدم في افريقيا هذه، c'est la Coupe d'Afrique des Nations la plus honteuse depuis la naissance de la CAF. على l'arbitrage، c'est un arbitre très vicieux مبعوث téléguidé تزط. ها واش دير في الجزائر، قال ها واش دار، واش يدير؟ كسر لهم اللعب، نرفيهم، قلقهم. Instructions الناس هادو اللي عطاو له des instructions طبقهم كيما يلزم الحال، هلكنا. C'est un arbitre très vicieux. كسر لنا ال moral تاع les joueurs، خوف les joueurs، لانه ولاو يخافوا يروح كاش tacle ولا كذا، ولاو يخافوا. هدمنا l'arbitre اليوم، انا نقول لك هدمنا ولو.